اسمه كتاب العزيف أو كتاب الموتى، واللي كتبه شاعر يمني اسمه عبد الله الحزرد سنة 735 ميلاديا. ومعنى كلمة عزيف بالعربي يعني أصوات الحشرات الليلية، لأن زمان العرب كان عندهم اعتقاد إن الأصوات دي هي أصوات الجن. والكتاب عبارة عن 900 صفحة بس ومتجزأ ل7 أجزاء. هو مكتوب باللغة العربية، ولكن النسخة الأصلية بتاعته لحد دلوقتي ما ظهرتش. مع ذلك الكتاب ده اترجم للغة الإغريقية، واللي ترجمه واحد اسمه ثيودور فيلاتاس، ولكن نزله ساعتها باسم نكرونوميكون أو معناها أسماء الموتى، لأن أغلب الكتاب بيتكلم عن الجن والأسماء بتاعتهم. ولكن ما عداش وقت طويل من نزول الكتاب ده، وأمر البطريرك مايكل الأول إن كل النسخ اللي نزلت من الكتاب ده تتجمع وتتحرق. وللأسف الكتاب يترجم للغة اللاتينية عن طريق كاتب يوناني اسمه أولاس ويرميوس. وقتها أي حد كان بيشتري الكتاب ده كانت بتحصل معاه كوارث، يا إما حياته بتنتهي. وقتها سنة 1232 البابا اللي كان موجود أمر إن برضو كل النسخ اللي موجودة من الكتاب تتلم وتتحرق، لأن اللي موجود جواه شر عظيم وممكن يكون خطر على البشرية كلها. وقتها كل النسخ اختفت ما عدا واحدة بس، واحتفظ بيها البابا في المكتبة بتاعته. ومع إن المكتبة بتاع البابا كانت محمية وبأكتر من طريقة، إلا إن في ساحر قدر إن هو يوصل للكتاب ده وياخد منه كذا صفحة. والساحر ده بقى هو أليستر كراولي. وقتها أليستر كراولي ادعى إن هو قدر يتواصل مع مخلوق اسمه إيواس، والمخلوق ده تبع حورس، وقال إن هو كان بيمليه كتاب اسمه كتاب القانون اللي هو أصدره بعد كده، وإن الكتاب ده بيدعو بشكل صريح لعبادة الشيطان. مع العلم إن أليستر كراولي كان مهتم جدا بالسحر الفرعوني زي ما قلتلك، وإن هو قضى وقت كبير جدا من حياته عايش في مصر علشان يقدر يوصل للأسرار دي. الساحر أليستر كراولي اتطرد من دول كتيرة جدا بسبب إن كان في بلاغات بتيجي إن في أطفال بتختفي، واللي بيكون مشتبه بيه هو أليستر كراولي، لأنه كان بيقدمهم قرابين للشيطان، والدم بتاعهم كان بيشربوا كمان. وشرب الدم ده كان خطوة من الخطوات اللي مذكورة في كتاب العزيف. أليستر كراولي ما كانش جديد عليه حاجة زي كده، لأنه كان معروف بالحاجات الغريبة اللي بيعملها. يمكن الحاجات البشعة اللي كان بيعملها كانت أكتر من كده بكتير. أليستر كراولي أسس ديانة جديدة اسمها ديانة السلمة أو معناها المشيئة، وكان عاوز أكبر عدد من الناس يمشوا وراه علشان يكونوا مطيعين للشيطان ويسمعوا الأوامر بتاعته اللي هي في الآخر بتكون شرانية. الكتاب ده بيتكلم عن السحر الأسود وعن الحضارات في نفس الوقت، بس مش الحضارات بتاعتنا اللي احنا نعرفها، لا دي حضارات من الشياطين والجن اللي كانوا موجودين قبل البشر أساسا. والشخص اللي كتب الكتاب ده الناس طلعوا عليه لقب المجنون، لأنه كان معتقد ومؤمن جدا إن في كيانات ومخلوقات خطيرة كانت عايشة قبل البشرية، وقال إن هو بيقدر يشوف حاجات مفيش أي حد بيشوفها غيره. وتقريبا قضى عمره كله بيتواصل مع الجن علشان يعرفوا له معلومات زيادة عن الكائنات اللي كانت عايشة على الأرض قبل البشر. وكان مهتم جدا إن هو يعرف عن الحضارات اللي كانت موجودة قبل البشر ولكن اختفت بسبب الكوارث اللي قضت عليهم، فكان بيستعين من الجن أو كبار الجن كمان علشان يعرفوا له كل الأحداث التاريخية اللي احنا لحد دلوقتي لسه ما نعرفهاش. وكان بيستخدم السحر الأسود علشان يستدعي بيه ملوك العوالم السفلية ويعرف يتواصل معاهم. وادعى إن كوكب الأرض بتاعنا ده كان ملك الكائنات عظيمة عندها قوة خارقة، وكان بيتواصل معاهم عن طريق السحر. وكتب في الكتاب بتاعه إن هم هيرجعوا تاني علشان يستردوا الكوكب بتاعهم اللي هم كانوا عايشين فيه قبلنا. وقال إن في كيانات منهم بتقدر تاخد شكل البشر
وتتعايش وسطينا وتتجوز وتتكاثر والنسل بتاعهم يزيد على الارض. ده غير ان هو بيقدر يتكلم اكتر من لغة وبيتواصل مع الكيانات دي علشان يحاول ان هو يقنعهم ان هم ما يجوش للارض تاني. الراجل ده كان بيلف لبلاد كتير جدا في العالم علشان يقدر يتعلم اللغات دي كلها، لدرجة ان هو قعد في صحراء الربع الخالي 10 سنين وهو لوحده، مفيش اي حد معاه. ولو انت ما تعرفش مكان صحراء الربع الخالي، فهي موقعها في الجزيرة العربية وبتتشارك مع 4 دول: الامارات والسعودية وعمان واليمن. الصحراء دي بالذات كان مقتنع ان الجن والشياطين ساكنين فيها، علشان كده قضى السنين دي كلها وهو عايش لوحده فيها علشان يتواصل معاهم. وفي ال10 سنين دي كتب الكتاب بتاعه، وقال ان هو كان بيتواصل مباشرة مع الجن ومع الكيانات دي علشان يقدر يكتب اللي هم بيقولوه له جوه الكتاب ده. وقال ان الكتاب ده خطير جدا، والمعلومات اللي فيه مش اي حد ينفع يقراها، لانه مكتوب فيه اسماء كبار الجن السفلي وكل المعلومات عنهم، وازاي اصلا بيتم استحضارهم والحاجات اللي هم ممكن يعملوها. ده غير ان هو كتب فيه اللغة بتاعتهم اللي بيتواصلوا بيها مع بعض، اللي لحد دلوقتي محدش قدر يوصل لها. وقال ان هو قدر يتعلم كتير جدا من السحر الاسود واسرار الموتى، ويعرف كمان عن المخلوقات اللي كانت عايشة على الارض قبل الانس وقبل الجن كمان. والكائنات دي هو راسمهم جوه الكتاب، وكاتب جمل ما تتوصفش تحت كل كائن فيهم. المرعب ان الكائنات دي مرسومة بدقة شديدة جدا، وشكلهم مريب ومش طبيعي. الكائنات دي مناظرها بشعة وشكلها غريب فعلا، ولكن وقتها الناس ما قدرتش تصدق الكلام بتاعه، وقالت ان الكتاب بتاعه ده بيتكلم عن الدجل وفيه فعلا سحر اسود، ولكن بيستخدم لحاجات تاني شريرة. وزي ما صاحب الكتاب ده عاش حياته بطريقة غير طبيعية، الموتة بتاعته كانت برضه غير طبيعية. واللي قدر ينقل طريقة وفاته والسبب اللي خلاه يموت بالطريقة دي كان كاتب ومؤرخ عربي اسمه ابن خلجان، وقال ان طريقة موته كانت واحدة من العجائب اللي خلت الناس كلها تترعب. هتكون عبرة لأي شخص هيحاول بس ان هو يخش للعوالم دي، او ان هو يعرف من الاسرار المجهولة اللي محدش يعرفها. ومع ان كان في ناس واقفة والراجل ده بيموت بالطريقة دي، الا ان هم ما لقيوش اي تفسير غير ان هو حاول يتواصل مع الكائنات دي علشان يقدر يسيطر عليهم. الشخص صاحب الكتاب كان واقف قدام الناس كلها والدنيا كانت تمام، وفجأة يظهر كيان كبير جدا شبه الوحش ويقطعوا الاشلاء. والغريبة ان الوحش ده بيختفي بنفس الطريقة اللي هو ظهر بيها، ومعاه الجثة. مفيش حاجة كانت موجودة، وكأن الراجل ده ما كانش في المكان اساسا. الناس كانت واقفة هتموت من الرعب والخوف ومش مستوعبين اللي حصل. الدم اللي كان قدام عينيهم اختفى، والراجل ذات نفسه اختفى. ومن بعد الحادثة كل الناس بدأت تصدق ان فعلا الكتاب ده بجد، واللي مكتوب فيه حقيقي ومستحيل يكون من وحي الخيال. وايا كان الراجل ده كان بيعمل ايه بالظبط، اجمعوا ان هو اكيد عمل حاجة فظيعة بالسحر الاسود ادت ان المخلوقات دي تنتقم منه بالطريقة دي. وفي رواية اسمها اسطورة العلامات الدامية للكاتب احمد خالد توفيق، بيحكي فيها عن الكتاب ده، وبيقول ان اي حد بيملك الكتاب ده بيموت بطريقة مرعبة ومش طبيعية.